يعني غتقراو هاد لو في ديفير اللي ديجا عندكم في صفحه 80 تفهمنا وغادي نحاولوا نجاوبوا على كيسيون اونصومبل مزيان. بيان الوغ بالنسبه لهاد الدرس هذا يعني هو التتمه ديال جوج دروس اللي دازو. شفنا في الدرس الاول شنو هما لي كاركتيرستيك ديال لو في ديفير وشفنا في الدرس الثاني لو باسي كومبوزي. الهدف من هذا الدرس هذا سي ايدونتيفي لو في ديفير بارمي دو زارتيكل يعني كيقترحوا عليكم دو زارتيكل تفهمنا جوج لي زارتيكل وانتم شنو غادي ديروا غتحاولوا تعرفوا فينا واين هو فيهم اللي هو سي ان في ديفير يعني انطلاقا من لي كاركتيرستيك اللي ديجا شفتوهم في الدرس الاول تفهمنا. الوغ ناخذوا السيبور اللي عندكم تما دونك عندكم جوج لي سيبور. الوغ بالنسبه للارتيكل الاولى اللي هي لي شارجور كونترفي سون دونجورو تفهمنا. الوغ نشوفوا هاد الارتيكل هذه اللي عندكم في لو سيت ناخذوها من لو سيت ديالها. دونك هذه هي الارتيكل الاولى تفهمنا. دونك هذه هي الارتيكل الاولى مزيان. تحاولوا تقراو الارتيكل تحاولوا تشوفوا ليماج تحاولوا تشوفوا لو تيتر انسي دو سويت داكوغ مزيان. l'article الثانية هي 4 personnes trouvent la mort dans un incendie déclenché par un chargeur électrique. دونك هذه هي الارتيكل الثانية اللي مخوده من هذا لو سيت هذا. دونك نمشيو لذاك الارتيكل ونشوفوها مزيان. دونك هذه هي الارتيكل. دونك هاد الارتيكل هذه غادي تقراوها مزيان وتشوفوا لي كومبوزون ديالها تشوفوا لو تيتر تشوفوا بان كاين واحد ليماج تشوفوا كاين واحد لو شابو. دونك دابا غادي نحاولوا نميزوا ما بين الارتيكل الاولى والارتيكل الثانيه مزيان. ناخذوا لا بروميير كيستيون اللي عندكم تما. دونك هنايا السؤال الاول يعني قال لك شنو هما لي بارتي كي كومبوز لو في ديفير. دونك هذا الشيء ديجا هضرنا عليه في واحد لا لوسون اللي داز. قلنا بان لو في ديفير يعني دابور كاين لو تيتر اللي هو العنوان. الحاجه الثانيه اللي هو لو شابو اللي كيكون ابري لو تيتر كيكون اون غرا يعني كيكون باين اون غرا مزيان. كيكون عندنا لو نون دو جورناليست كيكون عندنا لا سيناتور ديال سي لو نون دو جورناليست كيكون عندنا لا دات كيكون عندنا يعني لور بارفوا لور مزيان الساعه فوقاش تكتب هاد لو في ديفير مزيان. ناخذوا انسويت عندكم لو كور دو تكست فهمنا. دونك اللي هو اللي كيكون فيه لي ديتاي هو التكست النص. عندكم لا سورس المصدر ديال لو في ديفير و ابري عندكم ليماج اللي كتكون دائما اكوتي دو تكست. وهاد ليماج والدور ديال ليماج هي يعني كتكمل لو تكست كتاكسبليكي لو تكست. دونك ديجا الا ما فهمتوش مثلا العنوان ولا ما فهمتوش علاش كيهضر هاد لو في ديفير غتشوفوا غير في ليماج غتعرفوا علاش كيهضر لو في ديفير مزيان. دونك دابا الا مشينا لي زارتيكل اللي عندنا لي دو زارتيكل اللي عندنا ونحاولوا نطبقوا عليهم هاد المواصفات هذا غتلاحظوا بان يعني الارتيكل الاولى ما فيهاش هاد لي زيليمون كاملين ما فيهاش هاد لي زيليمون كاملين. كاين غير لو تيتر كاين داك لا سيناتور كاين سا سي ان ارتيكل. اما الا خديتو الارتيكل الثانيه دونك هنا غتلقاو نفس المواصفات غنلقاو لو تيتر غنلقاو لو شابو غنلقى لا سيناتور ديال لو جورناليست غنلقاو لو تكست لي زيماج انسي دو سويت. دونك هذا دونك التكست الثاني هو لو تكست ديال لو في ديفير مزيان. نحاولوا دابا نجبدوا لي زانفورماسيون هاد لو في ديفير. عندكم اول كيسيون هي لا سيتوياسيون 4 بيرسون اون تروفي لا مور دون ان انسوندي يعني 4 ديال الاشخاص توفوا بسبب يعني واحد الحريق فهمنا. الملابسات ولا لي سيركونستانس دونك لي 4 بيرسون دون مين فاميل يعني نفس العائله سون مور ماتوا دون لور دوميسيل في الدار ديالهم اكوز دان شارجور الكتريك يعني اكوز دان شارجور يعني السبب ديال الوفاه ديالهم هو واحد الشارجور الى اخره معروفه القصه مزيان. نشوفوا دابا لي زاكتور ولا لي بروتاغونيست ولا كيتسموا كي دونك لا بيرسون يعني كي كونسيرني بار سي éléments سي في. عندكم لو بير لي 3 فيت لا مير دونك لا فامي دونك سا سي لي 4 membres d'une famille. L'événement marquant, donc l'incendie s'est déclenché dans le domicile, la mort des 4 membres de la famille, les cadavres ont été transférés à la morgue, la police a ouvert une enquête. Donc هادشي معروف. دونك هنا l'incendie s'est déclenché dans le domicile اللي العفانات في الدار. توفوا يعني 4 ديال الاعضاء ديال نفس العائله. لي كادافر ولا يعني داك الجثث يعني تم النقل ديالها للمستودع الاموات لا مورغ. لا بوليس اوفير اون انكيت يعني والبوليس فتحوا واحد التحقيق.
هنايا l'explication ولا الشرح ديال هاد les éléments. Donc l'incendie a été déclenché par un chargeur électrique, يعني السبب ديال الحريق هو يعني الشارجور. Le père est mort à cause des brûlures. يعني الأب مات يعني نتيجة يعني بزاف د الحروقات. Les trois filles ont péri par l'asphyxie, تخنقوا هادونا يعني تم الاختناق ماتوا بالاختناق. La police a ouvert une enquête pour déterminer les circonstances de ce drame. مزيان. L'information présentée dans le titre. Donc إلا خدينا لو تيتر قلنا بأن لو تيتر إلا قريتو غير لو تيتر غتفهموا لو تيم وتعرفوا شنو هما لي بيرسون كونسيرني وبزاف ديال الحويجات. دونك لو تيتر عندكم ليفينمون لي بيرسون كونسيرني. إلا خديتو لو تيتر شنو غتلقاو فيه؟ غتلقاو فيه 4 personnes, 4 الأشخاص trouvent la mort يعني ماتوا dans un incendie déclenché par un chargeur électrique. يعني les informations كاملة كاينة في le titre. مزيان. L'information présentée par le chapeau ne figure pas dans le titre. بالنسبة لو شابو كيتزيد عليه واحد شوية ديال les informations. تفهمنا؟ لو تيتر كيكون شويه يعني فيه واحد شويه دي زانفورماسيون واحد جوج ولا ثلاثه دي زانفورماسيون. لو شابو كيتزيد عليه واحد لي زانفورماسيون كيعاود داك لي زانفورماسيون اللي كاينين في لو تيتر وكيزيد شي شويه ديال لي زانفورماسيون مثلا هنا زاد لو ليو دو ليفينمون ولا دات دو ليفينمون. تفهمنا بيان. Ensuite, dans le paragraphe numéro 1, donc l'indication du temps, les indicateurs de temps, la nuit de mercredi aux environs de 1h30. La source des faits, donc c'est 12e. Donc, le deuxième هي اللي كتبت في le site ديال هاد le fait divers. يعني هنايا l'action postérieure à l'événement. هنايا يعني شنو وقع après داك الحدث. يعني شنو وقع مور الحدث من بعد ما ماتوا داك الناس شنو وقع. Les cadavres ont été transférés à la morgue. La police a ouvert une enquête. donc جوج الأحداث. donc هاد لي كادافر هاد لي كادافر ولا الجثث ديالو تنقلوا مشاو لمستودع الأموات. والحاجة الثانية اللي هي لا بوليس يعني a ouvert une enquête اللي هي معروفة فتحوا واحد التحقيق. بالنسبة لي زانديكاسيون دول عندكم سالي لا فيل دو سالي لا مورغ دو لا فيل لوبيتال داكور لوبيتال. دونك هادو هما لي ليو بريزونتي دون لو مزيان. مزيان ناخدو السيبور اللي عندكم تما في الصفحة 80. دونك الاكسبلوا بريكوز دو دو بتي غارسون ماروكان كي اون غرافي لو مونطو بقال. بالنسبه لهاد ليكزيرسيس هذا يعني مخود مهيف بوست ماروك écrit par Lionel à Toki Publication le 7/8 2015. دونك هاد لو تكست هذا وهاد لو في ديفير يعني غتقراو هاد لو في ديفير اللي ديجا عندكم في صفحه 80 تفهمنا وغادي نحاولوا نجاوبوا على كيسيون اونصومبل. مزيان دونك الا خدينا لو تكست غتلقاو لي كومبوزونط قلنا لي كومبوزونط ديال لو في ديفير دونك باينين ومعروفين دونك ما فيه حتى شي اشكال. دونك شنو هما هاد لي كومبوزونط عندكم لو تيتر عندكم لو شابو لو كور دو تكست ليماج ولا سورس. دونك بلا بدون نقاش امور واضحه وسهله. مزيان نشوفوا لي طون امبلويي. قلنا شمن لي طون اللي استعملنا هنا في هذا لو تير. قلنا دونك غالبا كنستعملوا لو باسي كومبوزي. تفهمنا لو باسي كومبوزي pour raconter des faits passés. Donc le passé composé ont escaladé, ont réussi à expliquer, à été et ainsi de suite. Le présent de langue indicative se trouve à dire le plus que parfait avait réussi. نشوفوا دا شنو هي الاحداث يعني ولاش كيهضر هاد لو في ديفير. يعني سي ادم او اسكالادي لو موندو توبقال لو فوندردي 31 جويي ديرني ابري دي زور دو مارش. دونك هذا هو لو في هو يعني سو ادم يعني تسلقوا يعني جبل توبقال فوقاش يعني في لو فوندردي 31 جويي ديرني ابري دي زور دو مارش. دونك هذا هو لو في. تفهمنا. بقى لكم اخر سؤال اللي هو سو في ديفير واش ريبريزونط ان اكسيدون واحد الحادثه ان كريم جريمه ان ايفينمون اورو اللي هي واحد الحدث صار ولا ان في انسوليت. دونك سي ان في انسوليت يعني واحد الحدث اللي هو يعني غريب شيئا ما. داكور